بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لي في رزقي ويسري. اللهم أنعم علي بخير الرزق والعيش. اللهم اجمع لي فرحا ونعمة في مالي. اللهم طهر رزقي وأكسبي. اللهم أنزل علي خيرا وبركة. اللهم أعني على كل رزق حلال وواسع. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والسكينة. اللهم أنعم علي بغنى وكفاية. اللهم احمل عني فقري وضيقي. اللهم أنزل علي رزقا طيبا وواسعا. اللهم أعني على كل مال مبارك. اللهم اجمع لي رزقا وسرورا وخيرا. اللهم أنعم علي ببركة الأيام والأعمال. اللهم طهر مالي ونفسي. اللهم أنزل علي نعمة وخيرا في رزقي. اللهم أعني على تحقيق رزقي وسعادتي. اللهم اجمع لي خير الأموال والأعمال. اللهم أنعم علي بالطمأنينة والرضا. اللهم احمل عني فتنة الفقر والضيق. اللهم أنزل علي رزقا ويسرا وبركة. اللهم أعني على كل خير ونعمة. اللهم اجمع لي رزقا وخيرا وفرحا. اللهم أنعم علي برزق وسرور ورفاهية. اللهم طهر رزقي وأعمالي. اللهم أنزل علي خيرا وفرجا في مالي. اللهم أعني على نعمة الرزق والوسعة. اللهم اجمع لي طمأنينة وسرورا في مالي. اللهم أنعم علي بالرزق الواسع والخير. اللهم احمل عني فقري وحاجتي. اللهم أنزل علي رزقا حلالا وواسعا. اللهم أعني على نعمة الغنى والرفعة. اللهم اجمع لي خير الأموال والرزق. اللهم أنعم علي بالخير والطمأنينة. اللهم طهر مالي وقلبي. اللهم أنزل علي بركة ويسرا في رزقي. اللهم أعني على كل فرج ورزق وخير. اللهم اجمع لي خير الرزق والسرور. اللهم أنعم علي برزق ومال مبارك. اللهم احمل عني ضيق الرزق والحزن. اللهم أنزل علي خيرا وسرورا في مالي. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي رزقا ووسعا وبركة. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة في مالي. اللهم طهر أموالي وأعمالي. اللهم أنزل علي رزقا وفرجا وسرورا. اللهم أعني على خير الأيام والأعمال. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم أنعم علي برزق وراحة وسرور. اللهم احمل عني فقري ومصيبتي. اللهم أنزل علي خيرا وبركة في مالي. اللهم أعني على تحقيق رزقي ونعمتي.
اللهم اجمع لي رزقا ويسرا وطمأنينة. اللهم أنعم علي بالرزق الحلال وبركته. اللهم طهر رزقي وزده خيرا وسرورا. اللهم أنزل علي خير الرزق ووسعه. اللهم أعني على بركة أموالي وأعمالي. اللهم اجمع لي طمأنينة وسرورا في رزقي. اللهم أنعم علي بغنى وكفاية ورضا. اللهم احمل عني ضيق الرزق وفكره. اللهم أنزل علي نورا وخيرا ورزقا. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي خير الأيام والأعمال. اللهم أنعم علي بسرور ورفاهية في مالي. اللهم طهر أموالي وأعمالي ونفوسي. اللهم أنزل علي رزقا وفرجا وخيرا. اللهم أعني على كل خير وسرور. اللهم اجمع لي بركة الرزق والوسعة. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة والنجاح. اللهم احمل عني فقري وحاجتي وضيقي. اللهم أنزل علي خيرا وسرورا ورزقا. اللهم أعني على طمأنينة القلب ونور الروح. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والسكينة. اللهم أنعم علي بخير الأيام والأعمال. اللهم طهر أموالي ونفوسي وأفكاري. اللهم أنزل علي رزقا ويسرا وبركة. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي خيرا وسرورا ورزقا. اللهم أنعم علي بالرزق الواسع والخير. اللهم احمل عني ضيق الرزق والحزن. اللهم أنزل علي خيرا وبركة في مالي. اللهم أعني على تحقيق رزقي ونعمتي. اللهم اجمع لي رزقا وفرجا وسرورا. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة والرزق. اللهم طهر مالي ونفوسي وأعمالي. اللهم أنزل علي رزقا وخيرا وفرجا. اللهم أعني على نعمة الرزق والسرور. اللهم اجمع لي طمأنينة القلب ونور الروح. اللهم أنعم علي برزق ويسر وبركة. اللهم احمل عني فقري وحزني ومشقتي. اللهم أنزل علي خيرا ورزقا وسرورا. اللهم أعني على خير الأيام والأعمال. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم أنعم علي بالرزق الحلال وبركته. اللهم طهر رزقي وزده خيرا وفرحا. اللهم اجمع قلبي علي طمأنينتك. اللهم اجمع قلبي على طمأنينتك. اللهم أنزل علي رحمتك وفضلك. اللهم طيب أيامي وأعمالي ومالي. اللهم أعني على كل خير وصلاح. اللهم صل وسلم على نبيك الكريم وأهل بيته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لي في رزقي ويسري.
اللهم أنعم علي بخير الرزق والعيش. اللهم اجمع لي فرحا ونعمة في مالي. اللهم طهر رزقي وأكسبي. اللهم أنزل علي خيرا وبركة. اللهم أعني على كل رزق حلال وواسع. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والسكينة. اللهم أنعم علي بغنى وكفاية. اللهم احمل عني فقري وضيقي. اللهم أنزل علي رزقا طيبا وواسعا. اللهم أعني على كل مال مبارك. اللهم اجمع لي رزقا وسرورا وخيرا. اللهم أنعم علي ببركة الأيام والأعمال. اللهم طهر مالي ونفسي. اللهم أنزل علي نعمة وخيرا في رزقي. اللهم أعني على تحقيق رزقي وسعادتي. اللهم اجمع لي خير الأموال والأعمال. اللهم أنعم علي بالطمأنينة والرضا. اللهم احمل عني فتنة الفقر والضيق. اللهم أنزل علي رزقا ويسرا وبركة. اللهم أعني على كل خير ونعمة. اللهم اجمع لي رزقا وخيرا وفرحا. اللهم أنعم علي برزق وسرور ورفاهية. اللهم طهر رزقي وأعمالي. اللهم أنزل علي خيرا وفرجا في مالي. اللهم أعني على نعمة الرزق والوسعة. اللهم اجمع لي طمأنينة وسرورا في مالي. اللهم أنعم علي بالرزق الواسع والخير. اللهم احمل عني فقري وحاجتي. اللهم أنزل علي رزقا حلالا وواسعا. اللهم أعني على نعمة الغنى والرفعة. اللهم اجمع لي خير الأموال والرزق. اللهم أنعم علي بالخير والطمأنينة. اللهم طهر مالي وقلبي. اللهم أنزل علي بركة ويسرا في رزقي. اللهم أعني على كل فرج ورزق وخير. اللهم اجمع لي خير الرزق والسرور. اللهم أنعم علي برزق ومال مبارك. اللهم احمل عني ضيق الرزق والحزن. اللهم أنزل علي خيرا وسرورا في مالي. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي رزقا ووسعا وبركة. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة في مالي. اللهم طهر أموالي وأعمالي. اللهم أنزل علي رزقا وفرجا وسرورا. اللهم أعني على خير الأيام والأعمال. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم أنعم علي برزق وراحة وسرور. اللهم احمل عني فقري ومصيبتي. اللهم أنزل علي خيرا وبركة في مالي. اللهم أعني على تحقيق رزقي ونعمتي. اللهم اجمع لي رزقا ويسرا وطمأنينة.
اللهم أنعم علي بالرزق الحلال وبركته. اللهم طهر رزقي وزده خيرا وسرورا. اللهم أنزل علي خير الرزق ووسعه. اللهم أعني على بركة أموالي وأعمالي. اللهم اجمع لي طمأنينة وسرورا في رزقي. اللهم أنعم علي بغنى وكفاية ورضا. اللهم احمل عني ضيق الرزق وفكره. اللهم أنزل علي نورا وخيرا ورزقا. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي خير الأيام والأعمال. اللهم أنعم علي بسرور ورفاهية في مالي. اللهم طهر أموالي وأعمالي ونفوسي. اللهم أنزل علي رزقا وفرجا وخيرا. اللهم أعني على كل خير وسرور. اللهم اجمع لي بركة الرزق والوسعة. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة والنجاح. اللهم احمل عني فقري وحاجتي وضيقي. اللهم أنزل علي خيرا وسرورا ورزقا. اللهم أعني على طمأنينة القلب ونور الروح. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والسكينة. اللهم أنعم علي بخير الأيام والأعمال. اللهم طهر أموالي ونفوسي وأفكاري. اللهم أنزل علي رزقا ويسرا وبركة. اللهم أعني على نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم اجمع لي خيرا وسرورا ورزقا. اللهم أنعم علي بالرزق الواسع والخير. اللهم احمل عني ضيق الرزق والحزن. اللهم أنزل علي خيرا وبركة في مالي. اللهم أعني على تحقيق رزقي ونعمتي. اللهم اجمع لي رزقا وفرجا وسرورا. اللهم أنعم علي بالغنى والرفعة والرزق. اللهم طهر مالي ونفوسي وأعمالي. اللهم أنزل علي رزقا وخيرا وفرجا. اللهم أعني على نعمة الرزق والسرور. اللهم اجمع لي طمأنينة القلب ونور الروح. اللهم أنعم علي برزق ويسر وبركة. اللهم احمل عني فقري وحزني ومشقتي. اللهم أنزل علي خيرا ورزقا وسرورا. اللهم أعني على خير الأيام والأعمال. اللهم اجمع لي نعمة الرزق والطمأنينة. اللهم أنعم علي بالرزق الحلال وبركته. اللهم طهر رزقي وزده خيرا وفرحا. اللهم اجمع قلبي علي طمأنينتك. اللهم اجمع قلبي على طمأنينتك. اللهم أنزل علي رحمتك وفضلك. اللهم طيب أيامي وأعمالي ومالي. اللهم أعني على كل خير وصلاح. اللهم صل وسلم على نبيك الكريم وأهل بيته برحمتك يا أرحم الراحمين.